يبدأ الفيلم على كوكب الأرض في العالم رقم 828، وبيكون العبقري مستر فانتاستيك بيرتب حاجته وهو بيدور على تركيبة غريبة عبارة عن صبار معيود، ولما ما بيلاقيهاش مراته سوستورم المعروفة باسم المرأة الخفية بتعرض تروح تدور له عليها، بس فجأة في حاجة بتقلقها فبتخرج من الحمام وهي متوترة، وبدل ما تكمل تدور بتقرر توريه اختبار حمل طلع إيجابي، وبيتصدموا هما الاتنين لأنهم بقالهم سنتين بدون خلفة، والموضوع بقى مؤلم لدرجة انهم بطلوا يتكلموا فيه ويستسلموا لفكرة انه ممكن ما يكونوش اب وام. بس اليوم ده غير كل حاجة، اكبر امانيهم اتحققت، هيبقوا عيلة اخيرا. وبعد كده بنشوف مشهد احتفالي بمناسبة مرور 4 سنين على تأسيس الفانتاستيك فور، والمقدم بيحكي حكايتهم على انهم 4 مستكشفين شجعان، وهما الدكتور ريد ريتشاردز واعز اصحابه بيني جريم ومراته سو ستورم واخوها جون ستورم، وفي مرة طلعوا في بعثة للفضاء غيرت حياتهم للأبد. وفي خلال المهمة دي تعرضوا لعاصفة كونية، والعاصفة دي غيرت تركيبة الدي ان ايه بتاعتهم تماما، ولما رجعوا للأرض بدأت تظهر عليهم قدرات خارقة، ومع الوقت بقوا الفانتاستيك فور. وبعد التحول واجهوا وحوش ضخمة وتحديات خلتهم يثبتوا قوتهم وترابطهم، ومن أشهر بطولاتهم كانت المواجهة مع رجل الخلد اللي حاول يسرق مبنى بانام، بس الفريق تصدوا له بسرعة ووقفوه عند حده، وكمان دمروا مخطط المفكر المجنون اللي كان ناوي يخرب مدينة نيويورك، وقدروا يهزموا الشبح الأحمر والنسناس الخارق اللي معاه، وده كله بالترابط وروح الفريق اللي شجعتهم وخلتهم مش بس أبطال، لا دول بقوا رموز، والمجتمع بدأ يشوفهم كأمل. وسوستورم أثبتت إن عندها موهبة دبلوماسية حقيقية لما قدرت تتوصل لاتفاق سلام مع رجل الخلد نفسه. وفي الحفلة الجمهور كان بيسقف ويهتف ليهم وهم بيتقدموا واحد ورا تاني، وأولهم العبقري مستر فانتاستيك، والاستراتيجية سوستورم، والمندفع جون ستورم المعروف بالشعلة البشرية، والصلب الصخري بين جريم، وبيكون الكل بيحبوهم وبقوا اكتر من مجرد ابطال، وبقوا حماة الارض والناس. وبعد الاحتفال بنشوفهم بيجهزوا علشان يتعشوا سوا كعيلة، ومعاهم الروبوت المساعد بتاعهم اللي دايما شغال بكفاءة وولاء، وسو وريد بيجوا متأخرين شوية وبيهزروا معاهم، والصوت اتلخبط للحظة وده بيضحك الكل، بس بدأوا يلاحظوا تصرفات غريبة بتخلي الفريق يبتدي يحس ان في حاجة. وفي الاخر سو بتقول لهم انها حامل، والفرحة بتملي المكان والكل بيتأثر زي ما الاب والام المستقبليين اتأثروا، وبيحتفلوا انهم هيكونوا خال وعم، وبيقولوا انهم هيكونوا قد المسؤولية. وعيلة الفانتاستيك فور بتكبر والكل حاسس ان الايام الحلوة جاية. حتى في نشرات الاخبار بدأوا يتكلموا عن الخبر المفاجئ، هيكون في فرد خامس من فريق الفانتاستيك فور، والحماس بيزيد وكل واحد في الفريق بيبدأ يستعد بحماس لاستقبال الطفل، وبيرتبوا الدنيا وبيتعلموا عن تربية الأطفال، وبيحاولوا يكونوا مستعدين للدور الجديد اللي مستنيهم. بس في سؤال كده بيجي في دماغ الكل، يا ترى المولود هيجي ومعاه قدرات خارقة ولا هيكون إنسان عادي؟ ولما بيكونوا بيعملوا سونار بيجي إنذار من الفضاء يقطع اللحظة دي، وساعتها جوني بيدخل متحمس لأنه لقى التصميم الجديد لبدل الفريق، لكن مستر فانتاستيك بيرد عليه بجدية وبيقول له إن في إشارة جديدة لازم يركزوا فيها فورا، وبيبدأوا يجهزوا علشان يستقبلوا الإشارة. فجأة النور بيقطع وكل حاجة بتفصل، وجوني من غير تفكير بيولع نفسه علشان ينور المكان ويخلوهم يكملوا اللي بيعملوه. بعدها بشوية ستورم بتكتشف ان جوزها سلم مهمة تركيب سرير البيبي للروبوت المساعد، ولما بتدور ورا الموضوع اكتر بتكتشف ان ريد كان شغال في سر على جهاز معقد بيحلل اذا كان البيبي هيحصل له اي تغيرات جينية او يطلع عنده قوة خارقة. ومستر فانتاستيك بيحاول يشرح لها ان اي حد يقدر يركب السرير، لكن قليل اللي يقدروا يبنوا جهاز يعرف اذا كان الطفل اتأثر بالاشعاع الكوني اللي غير الحمض النووي بتاعهم ولا لا، لانه شايف ان الاحتياط واجب لان ممكن يحصل حاجات محدش يتوقعها. بس سو بتكون هادية وعندها قوة داخلية بتقرر انها ما تعتمدش على الجهاز، واستخدام قدراتها بتوري ريد صورة واضحة للطفل اللي جواها، وبيكون طفل شكله طبيعي جدا على الاقل من بره. وعلى الناحية التانية من المدينة بيني جريم المعروف بزا سينج بيتمشى وسط الناس، وبيقابلوا شوية عيال معجبين بيه وبيطلبوا منه يشيل عربية، وبيبتسم بينه وفعلا بيشيلها بكل سهولة، والأطفال بيهللوا وهم فرحانين. ولما بيرجع البيت ريد بيقول بكل فخر انه اخيرا خلص تركيب السرير، وبيشرح انه كان بيجمع بيانات طول الوقت علشان يتفادى اي خطر ويحاول يبني مستقبل امن للطفل. لكن اول ما الامور بتبتدي تهدى السما بتتشقق وفي حاجة غريبة
بتنزل من فوق، وجوني بيولع نار وبيطير بسرعة علشان يشوف فيه ايه. وهناك بيشوف مشهد مرعب، شخصية قوية جدا اسمها شالا بال وصلت للارض ونشرت الخراب والفوضى وراها، والفانتاستيك فور بيتجمعوا فورا على الارض علشان يواجهوا التهديد. وشالا بال بصوت هادي لكن تقيل بتعلن ان كوكبهم اتحكم عليه بالفناء، وان عالمهم خلاص هيتدمر بقوة مدمرة مش ممكن تتوقف، وبتقول ان مفيش حل غير انهم يتقبلوا النهاية، وبتطلب من الكل يحتضنوا احبابهم ويعترفوا بحقيقتهم قبل فوات الاوان. وبصوت تقيل ومن غير تردد بتعلن بداية النهاية، وبتقول لهم ده مش مجرد تحذير، ده حكم، وبتعلن وصول جالاكتيكوس. وجوني بيقرر يطارد شالا بال لكن لما بيوصل لها بتوقفه بكل برود وبترميه بعيد بحركة بسيطة بس منها. وقدام التهديد اللي بيقرب الفانتاستيك فور بيبدأوا يتتبعوا تحركاته، واثناء تحرياتهم بيكتشفوا نمط غريب ومرعب، وهو ان مجموعة من الكواكب اختفت تماما من غير اي اثر، وكلها كانت مرتبطة بنفس مصدر الطاقة. والمفاجئ ان في كل كوكب من دول كانت شالا بال موجودة قبل ما ينتهي. وجوني بيقول لهم ان في وقت مقابلته القصيرة معاها اتكلمت بلغة هو ما فهمهاش، بس حس بنبرة كلامها القوية وانها سابت فيه اثر. بعدين قرر يقعد يراجع تسجيلات قديمة فيها لغات من كواكب مختلفة، وبعد بحث طويل وصبر قدر يحدد لغة قريبة جدا من اللي كانت بتتكلم بيها شالا بال. وفي الوقت ده مستر فانتاستيك بيعرض على الفريق البدلات الجديدة اللي صممها بتكنولوجيا متطورة جدا، والبدلات دي بقت مجهزة علشان تتحمل اقصى الظروف سواء في المعارك او في الاستكشافات الفضائية، لان سلامة الفريق وسلامة البيبي اللي جاي بقت من اهم اولوياته. والفريق بيرجع يظهر في احتفال كبير قدام الناس، وريد ريتشاردز بياخد المايك وبيفكرهم ان من 4 سنين ما كانوش غير مستكشفين عندهم حلم واحد وهو غزو الفضاء، وكان الكون بالنسبة لهم هو الحدود الاخيرة، اي بيخفي اكتشافات كتير، لكن المجهول بيجي دايما مع خوف وتحولات ومسؤولية. علشان كده النهاردة راجعين للفضاء، بس مش كحالمين، راجعين كحماة البشرية. وبن جرين بيقرب من ريد وبيشكره على البدلة الجديدة، لكنه كمان بيفكروا بحاجة مهمة، انه يبطل يلوم نفسه على اللي حصل زمان، لان ريد لسه شايل في قلبه ان تصميمه للبدلات القديمة هو السبب في التحولات الجينية اللي حصلت لهم. لكن بن بكل صراحة بيطمنه وبيقول له انه محدش بيحمله ذنب اي حاجة، وان هما ما ينفعش يشيلوا الحمل ده معاهم في المهمة الجديدة. وبعدها بيودعوا الناس وبيركبوا المركبة، وبمجرد ما بيربطوا الأحزمة الرحلة بتبدأ والأرض بتبقى وراهم، وبيخشوا في الفضاء العميق بسرعات أسرع من الضوء، وبيكونوا رايحين يدوروا على جالاكتيكوس رغم إنه مفيش أي حد يعرف شكله الحقيقي. وبعد بحث مكثف بالرادار بيلقطوا إشارة طاقة قوية جدا، وبيتبعوا الإشارة لحد ما بيوصلوا الكوكب بيتاكل حرفيا وما فيهوش أي رحمة، وكل اللي كان عايش على الكوكب ده بيتاكل وبيختفي قدامهم. ومستر فانتاستيك بيحسب ان المركبة اللي بيركبها جالاكتيكوس اكبر من كوكب الارض ب 13%، وده بيخلي التهديد شكله مرعب اكتر واكتر. وسستورم باستخدام قدرتها على التخفي بتتسلل جوه الهيكل العملاق، لكن رغم كده بيتم رصد وجودها. وجالاكتيكوس الكائن اللي قوته ملهاش حدود بيفحصهم واحد واحد، حتى الجنين اللي في بطن سو. وشالا بال بتظهر تاني وبنبرة تقيلة بتقول لهم ان جالاكتيكوس مستعد يستقبلهم، وبتضيف انهم ما كانوش المفروض يجوا من الاساس. واول ما بيهبطوا الابطال وبيجهزوا نفسهم لمواجهة وحش ما يعرفوش عنه حاجة، وبيطلبوا من الروبوت الوفي بتاعهم انه يجمع عينات من كل حاجة حواليه علشان يحللوها لما يرجعوا. لكن شالا بال بيبرود بتوضح ان جالاكتيكوس مش هو اللي بيختار الكواكب اللي ياكلها، لا هي اللي بتحدد، وده واجبها وفي نفس الوقت لعنتها. وجوني بيقرب منها وبكل حيرة بيسألها عن الكلام اللي قالته لما رمته من على لوحتها. وشالا بال بتبصله بنظرة غامضة جدا وبتقول له الكلام ده في لغتها معناها موت وانت وسط ناسك. واخيرا بيوصلوا قدام جالاكتيكوس الكائن اللي الكل بيخاف حتى من اسمه، لكن المفاجأة انه ما بيهجمش عليهم، بالعكس بيكرمهم وبيقول لهم انه هيسمعهم. وبصوت عميق اقدم من عمر الكون نفسه جالاكتيكوس بيكشف انه كان زيهم في يوم من الايام، بشر عادي ضعيف وصغير من ملايين السنين قبل ما الجوع الكوني يسيطر عليه، وقبل ما يتحول للكيان اللي بياكل الكواكب. وهو بيبص لهم بنظرة كلها لا مبالاة وبيقول لهم انهم جم من مكان بعيد علشان يتوسلوا له ويرحم كوكبهم، وبيقول انه فاهم انهم شايفين نفسهم يستحقوا الانقاذ، لكن الحقيقة ان هو مش مهتم بيهم، كل اللي شاغل باله هو الطفل اللي لسه ما اتولدش. وجالاكتيكوس بيعلن ان الطفل ده هو المفتاح،
سلاح وجواه قوة بتفوق الفهم البشري، قوة كونية قديمة جدا وبتستعد علشان تصحى. وعلشان كده جالاكتيكوس بيعرض عليهم صفقة هيسيب الارض في حالها، بس في المقابل يسلموا الطفل ده، لانه شايف ان الطفل ده مش مجرد ابن عادي، ده فرانكلين ريتشاردز. وفي سجلات الكون الطفل ده معروف باسم متحول من مستوى اوميجا، وبيكون حامل لقوة ضخمة جدا منها التحكم في الواقع نفسه وقدرات ذهنية هائلة، وفي المستقبل بيتشاف كواحد من اقوى الكائنات في الكون كله. لكن دلوقتي القوة دي نايمة جوه جسم لسه ما اتولدش، وفي اللحظة دي بالذات وكأن القدر قرر سوستورم بيجي لها وقت الولادة، وجالاكتيكوس بصوته اللي بيرن في كل حتة بيعلن حكمه هيبتدي ياكل الارض ببطء علشان الطفل يشوف كل حاجة بعينه. وشالابال المرسال بتاعه بتقف قدامهم علشان تمنعهم من الهروب، والمواجهة بتبدأ، والفانتاستيك فور بيقدروا يوقفوها بشكل مؤقت، وبيجروا بسرعة وبيركبوا المركبة بتاعتهم وبيهربوا بأقصى سرعة. لكن شالابال مش بتستسلم وبتجري وراهم وسط الفراغ الكوني، وبتوصل لسرعة الضوء لأنها برضه بتتحكم في السرعة دي. وأثناء المطاردة بتحاول تدخل جوه المركبة علشان تخطف الطفل، وجوني ستورم بيطلع علشان يوقفها لكن بيقف متردد، وكمان قانون الفيزياء بتلعب ضده. سرعة الضوء بتشوه هجماته وبتخليها ملهاش تأثير، والفريق بياخد قرار بتنفيذ خطة جديدة وبيقللوا من شدة مجال السرعة، ودي بتكون خطوة خطيرة جدا ممكن تسحبهم كلهم لجوه الكورون سبيس اللي هو الفضاء الزمني. بس دلوقتي مفيش بديل، وفي الثواني القليلة دي سوستورم بتستخدم قوتها وبتخلي المركبة كلها تختفي، وده كان كفاية. وبيقدروا يضللوا شالابال اللي بتتعلق وسط طيارات مضطربة في الفضاء الفائق، وبيتجنب الفريق الخطر المباشر. لكن الوقت مش في صفهم ومفيش وقود كفاية علشان يرجعوا بسرعة للأرض، وسوستورم مرهقة وبتتألم ومش قادرة تستنى أكتر، وبتبدأ تدفع علشان تولد. وريد بيكون جنبها وماسك ايدها وبيوجهها بعقله وقلبه وسط الفوضى اللي بتحصل دي. وهكذا في نص الكورونو سبيس مكان الزمن والمادة بيطبقوا فيه زي الورق، بيتولد فرانكلين ريتشاردز، كائن جديد ملفوف في نور كوني يمكن في يوم يغير مصير الكون كله. وبعد غياب دام شهر كامل الفانتاستيك فور اخيرا بيرجعوا للارض والمركبة بتهبط، وعلى طول جيوش من الناس بتخرج تستقبلهم بتسقيف وهتافات ودموع الفرح بتغرق الشوارع، والناس حاسة ان رجوعهم هو النصر النهائي وانهم انتصروا على جالاكتيكوس. لكن بيكونوا الابطال نازلين بوشوش حزينة، ومستر فانتاستيك وسط الدوشة بيقول لهم يا اولاد الهبلة ما انتصرناش ولا حاجة. وجالاكتيكوس ما اتهزمش، هو قدر يتفاوض معاهم بس الثمن كان مستحيل، لان جالاكتيكوس طلب حاجة مستحيل انه يديها له، حاجة تخص ابنه اللي لسه مولود. وفي نفس الوقت شالابال بتنجح في الهروب من سجنها في الفضاء الفائق وبتروح ترجع لسيدها، وجالاكتيكوس ببرود كالعادة بيقول لها ان هي والطفل بيحملوا قوة ما تتوصفش، وان فرانكلين ريتشاردز هو المفتاح، وان الطفل عنده طاقة لا نهائية ممكن تشبع جوه جالاكتيكوس الابدي وتخليه يرتاح اخيرا. وبيقول لها لازم تلاقي الطفل وتوصلي له. وفي نفس الوقت ريتشاردز حاسس بالعجز قدام كائن بيعدي حدود الفهم البشري، وجالاكتيكوس مش شايف فرانكلين كطفل، شايفه كخليفة، كائن مثالي وارث لعنة القوة الكونية. والأسوأ انهم ما عندهمش خطة يتصدوا بيها الجالاكتيكوس. وفي وسط الكلام جوني بيجي لاخته ومعاه خوذة غريبة، وجوه الخوذة كان مخزن فيه فيرمونات مرتبطة بشالابال بتسمح بعرض رسائل سرية، وجوني بيقول انه سمع الصوت ده قبل كده في تسجيلات لغات من مجرات تانية. وبالمعلومة دي شايف انه ممكن يساعد مستر فانتاستيك يفهم طبيعة شالابال الحقيقية. لكن قبل ما يتحركوا الاخبار بتعلن ان الشارع مليان ناس بطالب بقوة ان الفانتاستيك فور يسلموا طفل علشان ينقذوا الكوكب، والضغط الشعبي بقى مرعب. وريد بيحاول يهدي سيو وبيقول لها انه مستحيل يوافق على الطلب ده، لكنها بتقطعه وبتقول له هي عارفة انه مجرد ان الفكرة خطرت في باله حتى لو لحظة ده كفاية يهز ثقتها فيه، وبكل حزن بتسيبه وبتمشي. وفي نفس الوقت الناس كلها نازلة في مظاهرات بطالب ان طفل يتسلم مقابل انقاذ العالم. وفي ثانية قلبوا على الفريق اللي كان حاميهم، والخوف بقى شعلة مولعة في الناس كلهم. وفي وسط الفوضى دي طلعت شخصية من قلب المبنى، مش شايلة درع ولا لابسة بدلة، لكنها كانت ماشية كأن مفيش حاجة في الدنيا تقدر تلمسها. سوستورم ظهرت بوش ثابت وواثقة من نفسها وقلبها مولع نار، وكانت شايلة الطفل اللي لسه مولود فرانكلين ريتشاردز، الطفل اللي الدنيا كلها شافته تهديد قبل ما حتى يفتح عينه على الدنيا.
وبتمشي وسط الناس ومش بتقف على صريخ ولا على يفط ولا على كاميرات، وكل خطوة كانت بتقول حاجة. ولما وصلت لمنصة وقفت فوق الناس كلهم. في اللحظة دي المدينة كلها حست انها مش قادرة تاخد نفسها. واقفة قدام حكم العالم شايلة في حضنها اغلى حاجة الكون اداها لها، ومش بتعتذر، لا دي بتقول الحقيقة، وبتقول ان ده مش مفتاح ولا كبش فدا، ده ابنها، ولو العالم فاكر انه له حق يطلبه ينسى. وبتقول هي ما كانتش ناوية تضحي بابنها علشان تنقذ الارض، بس برضه ما كانتش تسيب الارض تتدمر علشان تحمي ابنها، بس هي خدت قرار وما احتاجتش تعلي صوتها ولا تستخدم قوتها، وقدام عيون الملايين خدت قرار مفيش حد في الكون هيقدر يغيره، وهو انهم هيحاربوا مش علشان واجب ولا شهرة، لكن علشان الحاجة اللي بجد تستاهل. هيحاربوا علشان ابنهم وعلشان البشر والمستقبل، ويعملوا ده زي ما اتعودوا دايما مع بعض كفريق وعيلة مترابطة، والكل بيسقف وبيوافق على القرار ده. بعدين مستر فانتاستيك قال عنده الحل النهائي، وهو انه ينقل الارض لمكان بعيد قوي لدرجة ان جالاكتيكوس عمره ما يلاقيها، وشرح انه بنى جسر بين الابعاد، بس لحد دلوقتي قدر بس ينقل بيضة صغيرة كده كام متر. ورغم كل ده بيعرض قدام البشرية كلها خطته الجريئة، وهي انه ينقل كوكب الارض كله لركن بعيد، ويحاولوا يستخبوا في الركن ده لملايين السنين. وعلشان يحاولوا انجاز ده هيستخدموا الموارد اللي تحت ايديهم، وكمان بمساعدة الناس لازم يوفروا كل نقطة طاقة ممكنة، وكل واحد في الشعب لازم يعمل اللي عليه ويقلل استهلاكه للكهرباء لأقل درجة، لان الطاقة دي هتكون اساسية علشان يشغلوا الجسور الكوانتية اللي هنحرك بيها كوكب الارض. وفي الوقت ده جوني قدر يفك الشفرة اللي كانت مكتوبة باللغة شلابال القديمة، وبكده بقى جاهز ينفذ الجزء بتاعه من الخطة، وبيبدأ في تحريك الارض. لكن اول ما الامور بدأت تمشي زي ما كانوا متوقعين، شلابال ظهرت فجأة وبدأت تبوظ التوصيلات ووقفت العملية في لحظة حرجة، وجوني من غير ما يتوتر خرج علشان يواجهها وشغل لها الرسائل اللي اتلقطت من اعماق الفضاء، وبلغتها قال لها انه اكتشف حكايتها، وانه قدر يركب اجزاء من ماضيها من الشظايا اللي في لغتها، وقال لها انه عارف هي كانت مين وكانت عايزة تعمل ايه. وهي يا عزيزي كانت عالمة عبقرية، ولما جالاكتيكوس وصل لكوكبها وعدته بالولاء الابدي علشان ينقذ عيلتها، وهو وافق بالفعل وحولها لكائن طاقة خادم ليه. والرسائل دي كانت في الحقيقة شكر من الكوكب الوحيد اللي جالاكتيكوس سابه في حاله. ولما واجهها بالحقيقة جوني فكرها بالذكريات اللي كانت بتحاول تدفنها، وفكرها ان هي كانت بتدل جالاكتيكوس على الكواكب اللي بقت دلوقتي متدمرة، وانها دلوقتي بتجيبه على الارض. وشلابال بتحس بالذنب وبتنسحب وهي باين عليها الحزن، وجوني فضل وراها بيحاول يوصل للانسان اللي جواها، وقال لها انه كل اللي بيعمله هو انه بيحاول يحمي كوكبه زي ما هي كانت بتحاول تحمي كوكبها زمان. وهي مكسورة نفسيا بتطلب منه يسلمها الطفل، وقالت له ان لو فرانكلين كان اكبر شوية كان هو نفسه ضحى بنفسه زي ما هي عملت. وجوني وهو متأثر عرض نفسه بدل الطفل، بس هي رفضت وقالت له انه ما ينفعش هو اللي يحدد حاجة زي كده. وساعتها وبنبرة باردة ومستسلمة شلابال بتقول لازم ينقذوا الطفل حتى لو ده معناه انهم يضحوا بالعالم كله، وطالما في وقت هيعرفوا يعملوا كده. وساعتها وبعد مناقشة طويلة عملوا خطة جديدة، مش هيحاولوا ينقلوا الكوكب بعيد عن العملاق، لا بل هيحاولوا ينقلوا العملاق نفسه بعيد عن الكوكب. والمفتاح دلوقتي هو انهم هيفصلوا جالاكتيكوس عن مركبته اللي هي مصدر طاقته، ولو الحسابات صح هيقدروا يبعتوه لابعد مكان في الكون، ومن غير مركبته هيبقى محبوس وتايه وسط الفضاء. وسوستورم بدأت تتكلم وشايفة ان الخطة ليها امل، بس حذرت ان في شرط اساسي، وهو انهم لازم يستخدموا قوة الطفل فرانكلين. وفي الاول الكل رفض، وفكرة انهم يورطوا الطفل كانت مش مقبولة خالص، لكن قلة الحيلة خلتهم يعيدوا التفكير، وفي الاخر وهم متضايقين بس مضطرين وافقوا وابتدوا ينفذوا الخطة. وعلشان يظبطوا العملية بيستدعوا هارفي اللي معروف باسم رجل الخلد، وبيكون خبير في كل ما هو تحت الارض، وهو اللي بيقود الناس للمخابئ اللي تحت الارض علشان يبقوا في امان من المعركة اللي جاية. وتحت قيادته الاف بدأوا يتحركوا لتحت، وفي نفس الوقت فوق الارض كله بيتجهز للحظة الحاسمة. والفانتاستيك فور بياخدوا طفل فرانكلين للنقطة المحددة وحطوه في مكان معين في الارض، بس مش علشان يسلموه، لا ده بيكون طعم. وبيكون التوتر مسيطر عليهم اثناء نزول جالاكتيكوس من مركبته العملاقة، وبسكوت مرعب بدأ يمسح المكان بعينيه وهو بيدور
بيدور على طفل، ووجوده بس كان بيشوه المناخ. واول ما لمس الارض الاربعه الفانتاستيك فور بيتجمعوا وبيهاجموه من كذا اتجاه علشان يخلوه يتهز، وبيحاولوا يشدوه ناحيه الفخ اللي حطوه، لكن بسرعه فهموا حجم المشكله. جالاكتيكوس كائن خالد مش بيموت، وبكده مش بيقدروا يجرحوه ولا حتى يبطئوه، وقوته بتكون فوق اي حدود معروفه. واللحظه افتكروا ان الفخ اشتغل، لكن العملاق وقف ورفع نفسه بهدوء وبصوت مرعب وتقيل بيقول انتم ديدان خبيثه. بعدها وجه مسح مباشر للمكان اللي الطفل موجود فيه، ولما اخيرا لقى الطفل بيمشي ناحيته بخطوات عملاقه، بس الابطال طبعا مش هيسيبوه ياخد الطفل كده بسهوله، فبيقفوا واحد ورا التاني في طريقه مستعدين يمنعوه مهما كان الثمن. بس قوه اكل الكواكب كانت مرعبه، وبحركه واحده رمى بيني جريم بره ساحه المعركه، وجوني من غير ما يفكر بيرمي نفسه علشان ينقذ صاحبه. وفي الوقت ده مستر فانتاستيك بيتقدم وبيواجه جالاكتيكوس وبيحاول يوقفه باستخدام جسمه المطاطي، بس العملاق بيمسكه بايده وبيبدأ يشده ويطوله كأنه بيختبر اقصى حدود تحمله، وكان على وشك انه يقطعه نصين، لحد ما بين وجوني رجعوا في اخر لحظة واتدخلوا وانقذوا الموقف. وفي وسط الفوضى دي جالاكتيكوس بيتقدم بخطوات ثابتة ناحية الطفل وبيشيله بايده الضخمة بحذر وبيقول بصوت عميق انت خلاصتي، جه الوقت علشان اكل. بس هو ما حسبش حساب قوة الام، وفي نفس الوقت سوستورم اللي كانت مليانة غضب ركزت كل طاقتها، وبغضبها اطلقت طاقة خفية وقاتلة وبدأت تدفع جالاكتيكوس بموجات من القوة، وبتضعفه شوية بشوية وبتخليه يرجع لورا، وكل تركيزه وجهته بالظبط لنقطة الفخ اللي هم كانوا محضرينه. وجوني واقف من بعيد بيراقب كل حاجة ومستني دوره. واول ما جالاكتيكوس وصل لمكان الفخ بيشغل جوني الآلة وبتخرج موجات طاقة قوية جدا بتسحب العملاق جالاكتيكوس الكوني ليها. وفي لحظة الخطة بدأت تنجح، وجالاكتيكوس بيتسحب وبيترمي على أطراف الكون زي ما كانوا مخططين بالظبط، والطفل بيكون خلاص هيتسحب معاه، بس أبوه قدر ينقذه في آخر لحظة. لكن سوستورم وقعت لأن المجهود اللي عملته علشان تطلق القوة دي كان فوق طاقتها. ولما الكل افتكر إن كل حاجة خلصت الأرض بدأت تتهز، وجالاكتيكوس راجع من جوه البعد اللي اتسحب فيه وبيحاول يخرج وبيكون شق زمني، وفي ثواني بيكون هيطلع تاني. وجوني من غير تردد بيجهز نفسه يضحي لان عارف ان مفيش حل تاني، وكان هيرمي نفسه في الشق خلاص. لكن فجأة ظهرت شخصية وسط الفوضى وبتكون شالابال، ومن غير ما تفكر زقت جوني بعيد ورمت نفسها هي في الفتحة، وبروح فدائية ضحت بنفسها وخدت جالاكتيكوس معاها لبعد تاني زي ما كان مخطط ليه. ووقتها الكل بيجري على سوستورم، وكانت مرهقة ومصابة ونايمة من غير نفس وجسمها ثابت. وريد جوزها بيحاول يفوقها وبينادي باسمها بحزن وبيضغط على صدرها وبيترجاها ترجع، وبيقول لها ارجعي وانا هغسل المواعين، ارجعي ارجوكي وانا هغسل هدومي، ارجعي انت بس كل ده من غير فايدة، وما كانتش بترد خالص. وفجأة فرانكلين بدأ يتوتر ويبكي على امه، وكان بيتحرك بفرط حركة جنوني، وكان عايز يقرب منها، وكان بيعيط وهو مادد ايده الصغيرة ناحيتها. ولما شافوا رد فعله قرروا يحطوه جنب جسم امه الساكن، وساعتها حصل اللي ما كانش حد متوقعه، وبطاقة دافية وقوية وشبه سماوية طلعت من الطفل، وفجأة قلب سوستورم بدأ يدق واكسجين دخل رئتها وعينيها فتحت وبترجع تعيش. وفرانكلين كأنه فاهم اللي عمله قعد يسقف بفرحة بريئة، وامه بصت له والدموع في عينيها. بعدها بصت لريد وقالت له حسيته وحسيت بطاقته، ابننا مش زينا، هو اقوى بكتير وقدر ينقذ الكوكب حتى امه رجعت بفضله. والمهمة كده تمت بنجاح، والفانتاستيك فور اللي بقوا 5 دلوقتي يتجمعوا وسط الناس، والناس كانوا بيهتفوا باسمهم وهم بيحتفلوا ببطولتهم، وعلشان يشكروهم قدموا لهم بدلة صغيرة عليها رقم 5 مطرزة على الصدر إشارة رمزية للعضو العيلة الجديد. بس ريد وسور رفضوا بهدوء وابتسامة وقالوا لسه بدري، فرانكلين لسه طفل صغير. وقبل ما يتقدموا رسمي للعالم انذار ضرب في أجهزة الاتصال بتاعتهم، ومن غير ما يقولوا كلمة اختفوا. وبكده يكون
انتهى الفيلم، لكن في مشهد بعد تتر النهاية وبيكون عدى 4 سنين. وفي يوم هادي ستورم قاعدة وفرانكلين على حجرها، والولد بيسمع امه وهي بتقرا له كتاب وكل حاجة كانت تمام. ولما قامت علشان تجيب كتاب تاني من المكتبة غابت ثواني بس لما رجعت فرانكلين ما كانش لوحده، في حد قدامه واقف ولابس كاب اسود ووشه متغطي بقناع، وشكله ده يا عزيزي كان دكتور دوم. يعني كده الاربعة الخارقين هيرجعوا في فيلم افنجرز دومز داي، وده فيلم لسه منزلش، فاشترك في القناة علشان لما ينزل هنلخصه. ومش بس هو، لا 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 لا، ده احنا بنلخص اي فيلم جديد، واخرهم كان سوبرمان وفيلم كيف تراود تنينك الواقعي بتاع حزوقة، وهتلاقيهم ظهروا قدامك دلوقتي، فروح شوفهم وما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس علشان تكون من اول الناس اللي بيشوفوا احدث الافلام. وبس، صلى على النبي والسلام.